نهاية المهزلة التحكيميه باينة، كاع فهمناها. كي شتونا ملاح، شتونا غاية، نربحو برا، نربحو داخل، شتونا رايحين مركز مؤهل، بنلعبو Coupe d'Afrique ولا كاس الكاف، هيا حبستونا ب l'arbitrage. ما قديتوش تحبسونا، حبستونا بالتحكيم. هذه هي بانت. البطاقة الحمراء المبكرة تاع زغبة هي اللي كانت منعرج اللقاء، باينة صاحبي. زغبة كان يهضر مع staff médical، مع الجهاز الطبي، كي كان ال joueur تاعنا حمراء، الاخر في الارض كان طايح في الارض، لاخاطش كانوا ضاربينه. هي تي رحت عطيتها صفرا، من موراها زغبة قاعد يشوف فيك هكا مدهوش مشوكي مخلوع. كي عطيتها صفرا جبت له من موراها بثانية une seconde حمراء. ما على باليش انت arbitre ولا ما على باليش. وفي الراحي الله يبارك صاحبي، الله يبارك صاحبي. حنا رحنا خرجنا عقون باش نخلو هذا في الراحي. في الراحي صاحبي تايا راك فاهمني تايا، بلا ما نقعدو نهضرو ونعاودو. في الراحي اسمح لي، اللي جابها لنا وسلطة علينا، شنقول لك شنقول لك؟ بعد ما كنا ملاح وجايبينها غاية صاحبي، مزيا اقبو اللي تعثرت، ماريش هرب علينا. تسمى راهي كاينه قسنطينه وبالوزداد واقبو هما المنافسين تاعنا على المركز الثالث تاع كاس الكاف. هذه هي صاحبي. مولوديه وهران ما تطيحش ان شاء الله، وتحية مولوديه.